Oui, c'est la cinquième partie. كنظن la cinquième partie, voilà. الوغ نزيدو نستمروا نحاولوا نعرفوا حاجه نشوفوا حاجه اخرى تعرفنا على لي زاسيرسيون تعرفنا على لي زوبيراسيون لوجيك وي اذا نشوفوا اشياء اخرى اذا كاين عندي ممكن نقول هنا بروبريتي اذا هنا نقدر نقول يلا فوالا بي كيو وي ار sont des assertions des assertions, des propositions مثلا. إذا أول حاجة نقولوها non P يعني النفي ديال P وزدت ليها النفي. إذا non P هذه non P non P هي هذه براسها درت ليها non P non P équivalent à quoi هي شكون؟ تكافئ ماذا؟ تكافئ P تكافئ P صافي هذه نون بي وزدت ليها نون صافي نون بي وزدت ليها هاهي نون بي وهي بلاصتها زدت ليها نون راه ايكيفالون كوا ايكيفالون ا بي صافي كتبها هكا ولا كتبها هكا بحال نون بي بلاصه نكتب نون ندير شرطه بي بار مثلا بي بار زدت ليها بار بطبيعه الحال كنظن واضحه ماشي شي حاجه كثيره حيت بي بار بي الا كانت صحيحه وقتاش حنا قلنا ليكيفالونس كتكون وقتاش ليكيفالونس كتكون الا كانت عندي هذه وهذه يكون عندهم نفس لي فالور دو فيريتي هادشي اللي كنا شفنا في لا فيديو اللي فاتت. اذا ليكيفالونس كيفاش تبين واحد الحاجه بليكيفالونس الا كانت عندهم هذه اللي كتكون ادوش وهذه كتكون ادغوات تكون عندهم نفس لي فالور دو فيريتي. يلا نمشيو نصاوبوها نديرو بي كاينه غير بي هي اللي كاين اذا هي بي الحالات اللي كاينين سوا 1 سوا 0 بي شنو ممكن تكون سوا فغي سوا الي فوس. يلا نمشيو نديرو لا بي بار بي بار شفنا لا نيغاسيون شنو كنديرو الا كانت بي فغي بي بار الي فوس الا كانت بي فوس بي بار كوا الي فغي. احنا صوبنا بي بار صوبنا لا كولون ديال بي بار نمشيو نصوبو بي بار هاد بي بار هادي نمشيو نديرو لا بار يعني هاد لا كولون نديرو لها لا نيغاسيون ديالها. ها هي بي بار الا كانت زيرو البار ديالها غادي يكون 1 بي بار الا كانت 1 البار عاوتاني ديالها غادي تكون شنو زيرو. اذا هذا هو لا طاب دو فيريتي. يلا دابا هي بي بار ها لا كولون ديالها بي ها لا كولون ديالها واش نفس لي فالور دو فيريتي نفس الحاجه 1 0 1 0 ماشي نفس لي فالور دو فيريتي نفس لي فالور دو فيريتي ما نقدروش نهضر فيها نقدر نزيد اكثر انا كاع بي بار درت ليها بار وبراسها عاوتاني زدت ليها بار ثلاثه ديال لي بار بي بار ماذا تكافئ هذه راه هي بي بار. نقدر نعطيكم واحد اللابق هو انه الا كانت عندي عدد هادو عارضه هادو العوارض هذه بار نسميها عارضه الا كان عندي عدد زوجي من العوارض عدد زوجي ممكن نحيدو شحال من عارضه انا جوج عدد زوجي ممكن نحيدو شنو تبقى تي هنا شحال كاين شحال عندي ثلاثه نحيد هذوك جوج ديال لي بار واحد جوج نحيدهم عدد زوجي من لي بار نقدر نحيدو ها واحده جوج نحيدهم شحال بقات من بار وحده اذا بي بار صافي. اذا هذه استوس مثلا بي 5 بار مثال ماذا تكافئ هذه 5 عدد فردي 1 2 3 4 نحيد هاد الجوج ونحيد هاد الجوج مشاو شحال بقات من وحده اذا تكافئ بي بار. كون كانوا 6 ديال لي بار 6 عدد زوجي اذا جوج مع جوج مشاو بقات حتى شي حاجه اذا تكافئ بي صافي. مثال بصح هاد القواعد تري امبورطون اللي غادي نديرو دابا كنستعملوهم في التمارين. اذا نمشيو نشوفو كذلك بي اي كيو راه تكافئ ماذا هي نفسها تكافئ هي نفس الشيء تكافئ بالعربيه سيتادير كوا ولا تكافئ كيو اي بي بحال شنو غايقول لي في
في هذه البروبريتي، بغا يقول بان التبادليه في اي لو اي لوجيك ممكن تبدل. بي اي كيو ايكيفالون ا كوا كيو اي بي بحال بحال. كذلك او بي او كيو ايكيفالون ا كوا ايكيفالون ا كيو او بي بحال بحال. واخا تبدل ماشي مشكل عندنا، صافي ماشي مشكل، التبادليه ماشي مشكل، صافي متفقين. نشوفوا نكمل هنا، نكمل لي بروبريتي هنا. اذا كانت عندي بي اي كمثال اي كيو او ار، ماذا تكافئ هذه؟ شوف هنا شنو عطاني، بي اي حليت القوس بحال الضرب والجمع في الاعداد. دابا عندي اي او بي اي حليت القوس كيو او ار، ممكن ندير عمليه النشر بي اي كيو بي اي كيو او بي اي ار. اذا انتبهوا هنا تري امبورطون هادي اللي كندير دابا، صافي ممكن ندير عمليه النشر بي اي كيو او ار ايكيفالون كوا بي اي كيو او بي كوا بي اي ار. صافي متفقين. درت عمليه النشر، نشرت شنو؟ نشرت باي، هي اللي نشرت بها بي اي كيو او بي اي ار. ديما ديروا الاقواس، تعلموا ديروا الاقواس. دابا ندير عمليه النشر هاد المره باو، هاد المره كتعني بي او هي اللي كاينه هنا، حليت القوس كيو اي ار. ممكن كذلك ندير هنا عمليه النشر بي او كيو اي بي او ار. عمليه النشر مهمين هادو بجوج. نزيد الثالثه، نزيد هنا هاد الثلاثه حتى هي مهمه بزاف. ندير لا نيغاسيون. الا كانت عندي بي اي كيو ودرت لا نيغاسيون، لا نيغاسيون ديال كامله. انتبهوا هادشي راه تري امبورطون. ديما ايكيفالون بي اي كيو. شوف شكون اللي كيسبق هنا، ماشي الباغ اللي كتسبق الاي. بي اي كيو كلها درت ليها الباغ، النفي ديالها، درت لها لا نيغاسيون ديالها. ممكن شنو هاد لا نيغاسيون؟ كتدخل على بي، لا نيغاسيون دو بي، اي كتولي او، لا نيغاسيون دو كيو. بحال ما كتقول هاد لا نيغاسيون كتدخل عليهم بثلاثه، تدخل على بي اي كتولي او، لا نيغاسيون دو كيو. كذلك عندي لا نيغاسيون ديال او، لا نيغاسيون ديال او بي او كيو بار. شو كي كنقرا بي او كيو هي الاولى، عاد كنقول لك بار لا نيغاسيون ديال بي او كيو. ايكيفالون كوا نفس الشيء بي بار بلاصه او تولي اي كيو بار. صافي نعقلوا على هاد الامور، هاد الاربعه هادو بخصوص مهمين بلا قياس. صافي اذا كنظن هذه بيناها، هذه درنا لا طاب دو فيريتي باش بيناها. هذه ساهله ما عندك ما تبين فيها، التبادليه ديال اي وديال او، ليكيفالونس. ديما كتلاحظ بان شي حاجه كتكافئ شي حاجه، شي حاجه كتكافئ شي حاجه. كنحتاجو بحال هذا الامر هذا في التمارين. شي عباره كتكون عندك كتبغي تعوضها بالعباره المكافئه لها، صافي كتحتاجها بزاف في التمارين. اذا هذا نحاولوا نديمونطريو شي حاجه من هادو. نبدا نمسحو هنا شي شويه صح. مسحت هادو باينين، صافي درناهم. حاولوا نبقاو نكتبوا اي حاجه ونديروا لا ديمونستراسيون ديالها. الا درتي لا ديمونستراسيون راه مهم. ديمونستراسيون شوفوا مثلا هذه نسميهم، نسمي هذه مثلا درنا ا، سمي هذيك الاولانيه ا بي وي، درنا سي دي او اف جي اش مثلا، درنا ا بي سي دي 4 ديال الاولى او اف جي اش. اذا نشوفوا او هنا اول شيء شحال عندي من اسيرسيون اللي كاينين في هاد البروبريتي. شحال من اسيرسيون كاينين ثلاثه. كاينه بي كيو ار، اذا نديروهم بثلاثه. اذا نديرو بي، تعلم دير لا طاب دو فيريتي. كاينه بي
بي كيو ار. يلا قولوا لي الحالات اللي كاينين. الحالات اللي كاينين هنا كاينه شويه ديال الصعوبه. الحالات اللي كاينين وي، اذا الحالات اللي كاينين هما شنو؟ ما باش كنا كنصاوبوا غير دو ديال دو زاسيرسيون بي اي كيو. شنو كنا كنديرو بي كيو، وهنا ماشي مشكل. هنا كنديرو 1 1 0 0 1 0 1 0. هادو هما الحالات اللي كاينين. سوا بي فغي و كيو فغي، سوا بي فغي و كيو هي لي فوس، سوا بي فوس و كيو هي لي فغي، سوا بي فوس و كيو فوس. هادو هما الحالات اللي كاينين ديال لي فالور دو فيريتي ديال بي و كيو. كيفاش كنلقاوهم نورمالمون؟ نعطيكم طريقه كنت قلتها لكم. شحال كاينه من اسيرسيون؟ كاينين جوج. اذا كندير جوج، هذه دو، هذه القاعده لا باز القاعده 2 على بويسونس 2 على بويسونس العدد ديال لي بروبوزيسيون اللي كاينين. شحال من بروبوزيسيون؟ جوج. اذا 2 على بويسونس 2 هي شحال؟ 4. 4 الحالات كاينين. كيفاش كنحطوا هاد 4 الحالات؟ 4 الحالات الاولى الثانيه الثالثه الرابعه. شنو كنمشيو كنديرو؟ كيفاش كنعمروهم؟ التعمار عنده قاعده كيفاش كنديرو. 4 الحالات قلنا ياك؟ كيفاش كنديرو؟ اذا شوف معايا، خرجت 4 الحالات. قسم 4 على جوج، قسم 4 على جوج هي شحال؟ هي جوج. اذا ندير جوج وحدات جوج زيروات. قسم هذيك جوج، حيت 4 على جوج هي جوج. دابا جوج قسمها على جوج، جوج مقسم على جوج هي شحال؟ هي واحد. غندير واحد، ندير واحد من واحد، ندير واحد من زيرو، ندير واحد من واحد، وندير واحد من زيرو. هذه هي القاعده اللي كندير. صافي طبقوها هنا. شحال عندي من حاله؟ واحد جوج. شحال عندي من اسيرسيون؟ واحد جوج ثلاثه. اذا ثلاثه. القاعده اش كتقول؟ 2 على بويسونس عدد ديال لي زاسيرسيون. واحد جوج ثلاثه. 2 على بويسونس 3. 2 على بويسونس 3 هي شحال؟ هي 2 فوا 2 فوا 2 سي 8. اذا 8 الحالات. حنا بعدا عرفنا كاينين 8 ديال الحالات. الاولى هكا غادي يكون 8 ديال الحالات. مسح هذه. عقلوا معايا على هذه القاعده راه مهمه بزاف. ما يمكنلكش تبقى دير ليا، ما يمكنلكش تبقى تقول ليا تبقى ديرها كتبقى بحال كدير العشوائيه. 1 2 3 4 5 6 7 8. صافي اذا هما 8. كاين اللي غادي يبقى يقول غير يخرق. ما معنى يخرق؟ يبقى يقول ممكن تكون هذه واحد، هذه زيرو، هذه واحد، هذه زيرو، هذه زيرو، هذه زيرو. شنو الحالات اللي باقيين؟ ويبقى يعمر هكذا. ما يمكنلكش تبقى تعمر هكا. صافي تقد تزقل شي حاله. خاصك تعمر دون فاسون روبوتيك، طريقه نيشان. ما تبقاش. اذا شحال خرجت لي 8، شنو كنديرو؟ بحال قبيله 8 مقسمه على جوج هي شحال؟ 8 مقسمه على جوج هي 4. اذا ندير 4 ديال الوحدات و4 ديال الزيروات. اذا واحد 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 هما 4 الوحدات و4 ديال الزيروات. اذا هذيك 4 زيد قسمها على جوج هي جوج. اذا جوج الوحدات وجوج ديال الزيروات. جوج ديال الوحدات جوج ديال الزيروات. عاوتاني جوج قسمها على جوج هي واحد. اذا ندير واحد من واحد، واحد من زيرو، واحد من واحد، واحد من زيرو. صح. انا عمرت الحالات كاملين. سوا ثلاثه بهم فغي، سوا جوج هادي فغي وهادي فغي وهادي زيرو، هادي فوس. هادو هما الحالات اللي كاينين. تقلب على شي حاله واحده اخرى من غير هاد 8 الحالات راه ما كاينش. صافي باش تعرف. كون كانت عندي شي اسيرسيون فيها 4 ديال بي كيو ار اس، ممكن شي تمرين يكون فيه 4 ديال لي زاسيرسيون. اذا شحال من الحالات تكون؟ 2 على بويسونس 4. شحال تكون؟ 2 على بويسونس 4 هي 16. اذا 16 الحاله. واش 16 حاله نبقى نشوف شكون هما الحالات؟ شحال من سطر كاين؟ 16 سطر كاين، 16 الحاله، 16 الكا. اذا 16 مقسم على جوج هي 8. يكون عندي 8 الوحدات، 8 الوحدات و 8 الزيروات. 8 قسم على جوج هي 4. 4 الوحدات، 4 الزيروات. 4 الوحدات، 4 الزيروات. 4 قسم على جوج هي جوج. جوج وحدات، جوج زيروات. جوج وحدات، جوج زيروات. جوج وحدات، جوج زيروات. وانت غادي. جوج مقسم على جوج هي واحد. اذا واحد من واحد، واحد من زيرو، واحد من انت لقيتي الحالات كاملين بسرعه، يعني روبوتيك وفيت في. صافي. اهم شيء هو لا فيتاس. اذا فوالا، اذا حنا عمرنا الطابلو ديالنا هو هذا.
عمرنا الطابلو وهذا. اذا اوكي، اذا نمشيو نكملوا هذه، نمشيو نشوفوا هذه، نمشي نصاوب هذه، نصاوب لي فالور دو فيريتي ديالها، ونصاوب هذه لي فالور دو فيريتي. اذا كان عندهم نفس لي فالور دو فيريتي الوغ ils sont quoi؟ ils sont équivalentes، يعني راهم متكافئين بجوج. اذا يلا نمشيو نصاوب هذه. يلا باش نصاوب هذه منين متكونه من بي، هي بي كاينه، بي هو لا كولون ديالها كاين، قالت لي كيو و ار، نصاوب كيو و ار اللي بين قوسين. خاصك تعرف تبني، خاصك تعرف تكون، خاصك تعرف دير ديكومبوزيسيون ديال لاسيرسيون معقده، تعرف دير هذه عاد دير هذه عاد دير هذه وتشاركهم بهذه. اذا شنو غادي نمشي ندير؟ كيو و ار صاوبه بوحديتها في كولون، عاد نشاركها مع بي باش بأو بأي صافي. اذا نصاوب كيو و ار، هيا كيو و ار، يلا كيو و ار، هيا كيو هي هذه، ار هي هذه، كيو و ار. عارفين بان او لا كانت غير وحده فيهم صحيحه، صافي راها صحيحه، او صحيحه. اذا هي واحد و واحد هي واحد، واحد و زيرو هي واحد، زيرو و واحد هي واحد، زيرو و زيرو زيرو، واحد و واحد واحد، واحد و زيرو واحد، زيرو و واحد واحد، زيرو و زيرو زيرو. او شمعياش او حدا فيهم تكون صحيحه، الوغ او كامله غتكون صحيحه. هادشي اللي شفنا. دابا غادي نربط بي مع هادي باش نربطها باي، يعني غادي نربط هاد لا كولون، هاد لا كولون هادي مع هاد لا كولون باش نربطهم. هاد لا كولون بي نربطها مع كيو و ار، كيو و ار، هاد كيو و ار باش نربطهم باي. غادي نحصل على بي اي كيو و ار. يلا نربط هذه مع هذه باش اي. ما معنى باي؟ يعني خاصهم يكونوا بجوجهم صحاح باش عاد تكون عندي هاد اي صحيحه. هي بي اي كيو ار، هذه اي هذه، واحد اي واحد هي واحد، واحد اي واحد هي واحد، واحد اي واحد هي واحد، واحد اي زيرو زيرو، زيرو اي ان زيرو، زيرو اي ان زيرو، زيرو اي ان زيرو، زيرو اي زيرو سي زيرو. حنا عارفين اي، شفنا اي بوحديتها، انت علاش شفنا اي وشفنا كل وحده بوحديتها باش نتمكنوا. اذا يلاه انا صوبت هذه، انا صوبت هذه، هيا لا كولون ديالها. دابا نمشي نصاوب الاخرى. اذا هيا لا كولون ديال، نمشي نصاوب هذه دابا. اذا نكونها، ندير ديكومبوزيسيون ديالها، نصاوب بي اي كيو بوحده، بي اي كيو. فين هي بي؟ بي هي هادي، كيو هي هادي، اي ما بيناتهم اي، يعني خاصهم يكونوا بجوجهم صحاح باش عاد تكون عندي صحاح. واحد واحد واحد، واحد اي واحد واحد، واحد اي زيرو زيرو، واحد اي زيرو زيرو، زيرو اي ان زيرو، زيرو اي ان زيرو، زيرو اي زيرو زيرو، زيرو اي زيرو زيرو. حتى انا حافظ اي، اي خاصهم يكونوا بجوجهم صحاح باش عاد تكون عندي اي صحاح. دابا نمشي نصاوب بي اي ار. يلا نمشي نصاوب بي اي ار. فين هي بي؟ بي هي هادي، ار هي هادي، واحد اي واحد واحد، واحد اي زيرو زيرو، واحد اي واحد واحد، واحد اي زيرو، ها بي ار، واحد اي زيرو زيرو، زيرو اي ان زيرو، زيرو اي زيرو زيرو، زيرو اي ان زيرو، زيرو اي زيرو زيرو. انا صوبت هادي. دابا شنو غادي نمشي نربط؟ غنربط هاد بي اي كيو، نمشي نربط هاد بي اي كيو، نمشي نربطها مع بي اي ار باش نربطهم بأو، او لوجيك. نمشي ناخذ هاد لا كولون مع هاد لا كولون باش نربطهم بأو، يعني بي اي كيو او، ما عنديش ليسباس فين نكتب بي اي ار، يعني كامله. نربط هاد لا كولون مع هاد لا كولون باش او او. يلا واحد او واحد، او كتقول لك غير وحده تكون فيها واحد صافي راه كلشي واحد، واحد او واحد واحد، واحد او زيرو واحد، زيرو او واحد واحد، زيرو او زيرو زيرو، زيرو او زيرو زيرو،
0 ou 0 0 0 ou 0 0 0 ou 0 0 voilà إذا ها les valeurs de vérité واش نفس les valeurs de vérité واحد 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 وخمسة الأصفار واحد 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 خمسة ديال الأصفار نفس les valeurs de vérité نفس les valeurs de vérité واش elles sont équivalentes oui elles sont équivalentes يعني متكافئين بجوج صافي متفقين اذا بنفس الطريقه اللي صوبت بها هذيك ممكن تمشي تصوب شنو تصوب بها هذيك بنفس الطريقه صافي متفقين نفس القاعده نفس القاعده حاول دير انت عندك تصاوب هذه بوحديتها في اون كولون وتصاوب هذه في اون كولون وخاص يكون عندهم نفس لي فالور دو فيريتي باش عاد يكونوا متكافئين بجوج صافي متفقين فوالا اذا مسحنا السبوره باش نصاوب هاد الجي نديرو لا ديمونستراسيون ديال الجي نمسحو هنا شي شويه اوكي فوالا نمسح حاولوا نحركوا ستيلو لي طابلو دو فيري لي طاب دو فيريتي خاصك تكون كتجري فيهم صافي تجري انا كنستغليهم بزاف في لي ديمونستراسيون اذا نجريو فيهم شي شويه اذا الجي شحال عندي من الجي P et Q, la négation de là, la négation de P ou la négation de Q. نشوفوا واش équivalent. نصاوب هادي في كولون ونصاوب هادي في كولون كامله ونشوف واش نفس لي فالور دو فيريتي كاين بي اي كيو بي و كيو اذا نمشي ندير بي دو كيو شحال من حاله كاينه 4 ديال الحالات 4 ديال الحالات كاينه 1 1 0 0 1 0 1 0 الحاله الاولى الحاله الثانيه الحاله الثالثه الحاله الرابعه صافي نمشي نصاوبوا بي اي كيو هي الاولى اللي نصاوبوها اذا بي اك بي اك بي اك بقيتش تكون صحيحه هي بي اك بقيتش تكون صحيحه الا كانت بجوج صحاح واحد وواحد واحد واحد وزيرو زيرو زيرو واحد زيرو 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 اي زيرو زيرو يعني زيرو اي زيرو سي زيرو زيرو اي ان سي زيرو ان اي زيرو سي زيرو اي لو اي لوجيك حنا عارفين شنو الاي لوجيك دابا شنو نمشي نديرو بي اي كيو نديرو لها شنو نديرو لها بار يعني هاد لا كولون نديرو لها بار يعني بي اي كيو نديرو لها بار كلها نديرو لها بار البار كنعرفو شنو هو البار يعني العكس بي اي كيو الا كانت واحد بي اي كيو بار غتكون زيرو بي اي كيو الا كانت زيرو بي اي كيو بار غتكون واحد زيرو واحد زيرو واحد سي بون احنا صاوبنا هاد لا كولون هادي لا كولون صاوبنا هاد لا بارتي لا كولون ديالها دابا نمشي نصاوب هادي بي بار غنحتاج بي بار هي الاولانيه ونحتاج كيو بار وعاد نربط ما بيناتهم باش او اذا نمشي نصاوب بي بار شنو هي بي بار ها هي بي نمشي نصاوب بي بار بي الا كانت واحد بي بار زيرو بي الا كانت واحد بي بار زيرو زيرو ان زيرو ان نمشي نصاوب كيو بار نحتاج كيو بار نحتاج كيو بار من كيو واحد زيرو زيرو واحد واحد زيرو زيرو واحد هادي هي لا نيغاسيون كتبدل لا فيغيتي الا كانت زيرو كتولي لي واحد ولا كانت واحد كتولي لي زيرو هادشي اللي كاين دابا نمشي نربط بي بار و كيو بار باش نربطهم او يعني هاد لا كولون ندير لها او هاد لا كولون يعني بي بار او كيو بار يلا او الا كانت وحده فيهم صحيحه الوغ راه صحيحه زيرو او زيرو سي زيرو زيرو او ان سي ان 1 ou 0 c'est 1. 1 ou 1 c'est 1. Voilà, c'est bien. On a ça là. واش نفس les valeurs de vérité نفس الحاجة 0 1 1 1 0 1 1 1 c'est bien. Alors ils sont équivalents يعني متكافئين بجوج صافي متفقين فوالا سي با هادشي ممكن انك تحرك ستيلو وتزيد تحرك ستيلو وتزيد تحرك ستيلو باش هادشي تولي كتجري فيه راه اهم شيء هو لا فيتاس تخدم بالزربه نحاول نصاوب اش صوب اش ما صوبش هنا حاول دير فيها مجهود كتشابه مع هادي كاين تشابه دابا ممكن نصوبو نمسحو هنا شي شويه باش نصوبو ديك ليكزارسيس 3 في الاكزارسيس 3 مونطري ولا سوا بي اي كيو deux assertions عطانا واحد deux assertions P ou Q deux assertions en utilisant la table de vérité نستعملوا la table de vérité soit شنو نديرو montrer que نبين بان les deux assertions la première هذه assertion les deux assertions la première la deuxième بين les deux assertions sont quoi sont des lois logiques شنو هي loi logique un loi قانون منطقي loi logique loi logique ولا قانون
منطقي. قانون سميتو قانون ديما كيكون صحيح، حيت هو قانون منطقي صافي. قانون ديما صحيح، والقانون ديما على اونتر بارونتيز، القانون ديما صحيح. اوكي ديما صحيح. ما معنى ديما صحيح بالنسبه لنا حنا في هذا التمرين؟ وقتاش تكون عندي واحد لاسيرسيون تكون اون لوا لوجيك، الا كانت ديما صحيحه كيل كو سوا بي و كيو، كيل كو سوا دوك لي زاسيرسيون، كيف ما كانت بي صحيحه ولا خاطئه ولا كيو حتى هي كانت صحيحه ولا خاطئه، هذه كيفاش غادي تكون توجور فغي، توجور فغي. يلا نمشيو نديرو هذه لاسيرسيون الاولى، نمشيو نبينوها انها توجور فغي صافي. نديرو لا ريبونس، هي لا ريبونس. انا ندير بي ندير كيو تاع لي جوج هما اللي كاينين، بي و كيو هما اللي كاينين. ما عنديش 3 بي كيو ار، كون كانوا 3 كنت ندير 3 على حساب شنو عندي. اول حاجه كتشوف شحال من اسيرسيون اليمونتير، شحال من اسيرسيون اليمونتير، شحال من حرف كاين. انا نقول حرف ولكن هو ماشي حرف، هذيك اسيرسيون. شحال من اسيرسيون كاينه بي وكاينه شنو وكاينه كيو، بالتشارك ما بيناتهم بي اي كيو. لو تو امبليك بي. حصلنا على اون اوتر اسيرسيون كومبوزي كومبليكي شي شويه صافي. كنشوف لي زاسيرسيون اليمونتير شحال من وحده كاينه واحد جوج، كاينين جوج. انا ندير بي و كيو. شنو هما الحالات اللي عندي؟ واحد 0 0 1 0 1 0. هادو هما الحالات اللي عندي. انا درت الحاله ديالي، اول حاجه ديالي اللي كنديرها. يلا نمشي نستمر. بي اي كيو نصاوب بي اي كيو صافي هي الاولانيه، وعاد نربطها مع بي باش امبليكاسيون. نصاوب بعدا بي اي كيو. بي اي كيو يلا بي اي كيو كنعرفوها. واحد اي واحد هي واحد، هادي بي هادي كيو. واحد اي 0 سي 0 0 1 سي 0 0 0 سي 0. حنا صاوبنا بي اي كيو. دابا نمشيو نصاوبو بي اي كيو. هاد لا كولون امبليك بي، امبليك هاد بي. يعني هاد لا كولون نديرو لها امبليك هاد لا كولون. حنا كنعرفو شي حاجه، شوف شي حاجه امبليك شي حاجه. غادي تقول لي هكا دير هادي الا كانت واحد، وهادي كيف ما غتكون هادي غادي تكون فيها بي كومبوزي براسها شي حاجه معقده. انا درت لها مربع. الا كانت هادي فغي وهادي فغي، الوغ هادي غادي تكون لها فغي. الا كانت هادي فغي وهادي فوس، الوغ هادي غادي تكون فوس هادي. الا كانت هادي فوس وهادي فوس، الوغ هاد لابليكاسيون هي فغي. الا كانت هادي فوس وهادي فغي، الوغ هادي راه فغي. هاكا غادي دير. هادي لابليكاسيون اللي مشينا درنا، اللي مشينا صاوبنا في لابارتي اللي فاتت باش كنا كنعرفوا لامبليكاسيون. كذلك نفس الشيء هنايا. يعني شكون هي الاولانيه؟ شكون هي ادغوات ولا اغوش؟ بي اي كيو هذه هي الاولانيه. امبليك بي هذه هي الثانيه. اذا حيت الامبليك ماشي تبادلي، خاصني ناخذ بعين الاعتبار. هذه الاولى، هاد لا كولون هذه امبليك هذه، واحد امبليك هذه. نديرها بعدا بي اي كيو امبليك بي. يلا هذه البدايه. واحد امبليك واحد. شنو كنا درنا؟ واحد امبليك واحد هي واحد. زيرو شنو باش كنبدا بهادي ضروري. زيرو امبليك واحد حتى هي كنا شفنا زيرو امبليك واحد تعطيني واحد. زيرو امبليك زيرو حتى هي تعطيني واحد. زيرو امبليك زيرو حتى هي تعطيني واحد. اش كتلاحظ؟ elle est toujours vraie. Cette assertion elle est toujours vraie quel que soit P et Q. واش فري ولا فري فوس ولا فوس فري ولا فوس بحال كيف ما كانوا لي زونطري، كيف ما كانت القيم الحقيقيه ديال القيمه الحقيقه ديال بي و كيو، كيف ما كانوا القيم الحقيقه ديالهم، فإن cette assertion elle est toujours vraie. Ainsi quoi? Ainsi P et Q implique P, ainsi ça, cette assertion, c'est quoi? C'est une loi logique. Tu vois? Alors P et Q implique P, c'est une loi logique. صافي عرفنا شنو هي لوا لوجيك. لوا لوجيك هو elle est toujours. الا درت لاطاب دو فيريتي غادي يكون دائما حقيقي. اذا نمسح هنا شي شويه صابوا هذيك الثانيه باش ميجيناش لا فيديو طويله. نتمنى نكون مفهوم هادشي. Oui, toujours 1 1 0 0 1 0 1 0. C'est bien. يلا نصاوبو هادشي. خاصك تكون كتعرف تبني.
البناء خاصك تكون كتعرف تبني. كاين اللي كيتلف، كاين اللي كيبقى يقول نمشي ندير بي، لا بي راه ديجا مصوبه بي كاينه صافي سالينا. يعني هاد لامبليكاسيون كنشوف انا فيها، نشوف ادغوات ونشوف اغوش ديالها. شكون هو اللي ادغوات؟ اللي ادغوات والو. شكون هو اللي اغوش؟ والو. انا قسمت، انا كنوريك كيفاش كنقسم بعينيه هذا، حيت كاين اللي غادي يشوف جوج امبليكاسيون، ولكن هاد الامبليكاسيون كاينه بين قوسين هذه كلها. اذا نشوف هذه هي الاولى ونشوف هذه اللي دورت عليها هي الثانيه. بي هي متوجده، ها هو كاينه. خاصني نمشي نصاوب هذه، نصاوب لي كولون ديالها. هاد اللي دورت عليها هنا خاصني نصاوب لي الكولون ديالها، كولون واحد لا كولون ديالها، واحد العمود ديالها شحال هو الزيرو واش ان. هي بلاصه معقده، هي بلاصه فيها شي حوايج اللي هو معقد. متكونه من بي بار، كاينه بعدا بي بار، نصاوب بي بار. اذا خاصني نصاوب بي بار، ها هي بي بار. بي بار نحيد عليه، بي بار هي العكس، بي واحد بي بار غتكون زيرو، بي واحد بي بار غتكون زيرو، بي زيرو بي بار غتكون واحد، بي زيرو بي بار غتكون واحد. انا درت بي بار صافي. دابا ممكن نصاوب بي بار امبليك كو، حيت كو كاينه، ها هي كو كاينه و بي بار كاينه، درتها. نصاوب بي بار امبليك كو، بي بار امبليك كو، نصاوبها كامله. ها لا كولون ديال بي بار، ها لا كولون ديال كو. ديما لامبليكاسيون احترم الترتيب، الترتيب كيتحترم. اذا بي بار هي هذه، بي بار هي الاولانيه امبليك كو، ها بي بار ها كو. 0 implique 1, 0 implique 1, c'est 1. 0 implique 0, c'est 1. 1 implique 1, c'est 1. 1 implique 0, c'est 0. خاصك تكون حافظ هذيك لاطابل ديال لامبليكاسيون. اذا حنا صاوبنا هذيك اللي مدور عليها، دابا نصاوبها كامله. هي بي كاينه، بي امبليك، نجمع ما بيناتهم باش امبليك هذه بي بار امبليك، يعني هذه امبليك هذه. ممكن ندير لامبليكاسيون. اذا بي امبليك بي بار امبليك كو. صافي متفقين؟ يعني نصور ها هي بي، ها بي بار امبليك كو، نجمع ما بيناتهم بامبليك. هذا امبليك هذا. 1 امبليك 1 سي 1. 1 امبليك 1 سي 1. 0 implique 1. 0 implique 1, c'est 1. 0 implique 0, c'est 1. Très bien. Elle est toujours vraie que puisque P implique P bar implique Q, elle est toujours vraie, P est toujours vraie, quel que soit P et Q, alors cette assertion est une loi logique. Voilà, très vite. Ok. Loi logique, elle est toujours vraie, quelles que soient les entrées. بي كيو ولا ار و اس على حساب التمرين. صافي متفقين؟ اذا التمرين يكون هادشي مفهوم. حيت الان خدينا ان باكاج اللي هو كبير شي شويه مزيان. حنا غاديين كنافونسيو. بقى لي واحد لا فيديو، نزيد نسير الفيديو ان شاء الله، فيها واحد ليكزارسيس تري امبورطون، فيها تقريبا واحد المهم بقات لي واحد التمرين اللي غادي نديرو اللي هو شويه نقولوا شويه صعيب ياك، فيه ريزومي ديال هادشي كله اللي داز. وصافي غادي يكون عندكم واحد الباكاج اللي هو مهم. خديتو لا لوجيك، خديتو الباكاج اللي هو مهم تخدموا به التمارين اكثر. اوكي. وكاينه واحد لا فاز، لا دوزيام بارتي ديال لا لوجيك، هما لي ديمونستراسيون، لي ريزونمون. كيفاش تريزوني، كيفاش دير واحد لا ديمونستراسيون. كاينين 5 ديمونستراسيون، 5 تيب دو ديمونستراسيون غادي نشوفوهم. اذا هذه لا دوزيام بارتي ديال لو كور، حتى هي شويه صعيبه، المهم شويه صعيبه وصافي. كاين حتى شي حاجه صعيبه، كلشي بالستيلو ورقه خدم، بنادم اللي كيخدم راه ما تجيه حتى شي حاجه صعيبه. اذا بون شونس ا ريفير تو سا. هاد لي ديمونستراسيون عاودوهم، اعتادوا. التلميذ الذكي غادي يمشي يعتاد وغادي يعاود هاد لي طابل دو فيريتي يصاوبهم بوحدو باش يعتاد يصاوب طابل دو فيريتي. اوكي. اللي عنده شي كومونتير يكتب ليا، اللي باغي يصيفط لي شي تمارين يكتب لي يقول لي صيفط لي شي تمارين. المهم اي حاجه خاصتكم كتبوا لي في الكومونتير. فوالا. اذا بون شونس.